أسد. باء بطة. تاء تفاح. ثاء ثعلب. جيم جمل. حاء حصان. خاء خروف. دال ديك. ذال ذهب. راء ريشة. زاي زرافة. سين سمكة. شين شمس. صاد صقر. ضاد ضفدع. طاء طائرة. ظا ظرف. عين عنب. غين غراب. فاء فأس. قاف قلم. كاف كتاب. لام ليمون. ميم مفتاح. نون نحلة. هاء هرم. واو وردة. ياء يخت.